إذا السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم امتحانات ومباريات. إذا من بعد ما درنا واحد مجموعة دروس في اللغة العربية والرياضيات وعلوم التربية، اليوم إن شاء الله غادي نديرو الدرس الأول في اللغة الفرنسية. يعني غادي نحاول نسبق الأسئلة اللي كيتحطوا في المباراة ديال التعليم، اللي تيكونوا بساط. توصلت واحد المجموعة من الرسائل من الإخوان والأخوات اللي عندهم ضعف في اللغة الفرنسية. غادي نحاول نسبق الأسئلة اللي كتحط في المباراة ديال التعليم، ولكن تكون بسيطة، ما غاديش تشكل صعوبة. واخا إلا كان عندك ضعف غادي تجاوب عليها إن شاء الله. وبما يخص الدرس ديال اليوم، غادي نحاول نشرح الدرس، من بعد غنديرو أسئلة من الامتحانات السابقة، الأسئلة اللي تطرحت من 2010 حتى 2020، اللي تطرح فيهم هذا الدرس ديال لي زادجيكتيف نيميرو كاردينو. وفي اخر الفيديو ان شاء الله غادي نوضع تمرين تطبيقي تجاوب عليه ان شاء الله في التعليق. اذا على بركه الله، وكنتمنى اي واحد جديد في القناه يشترك ويفعل الجرس باش دائما ان شاء الله يوصلوا الجديد. اذا بالنسبه لي زادجيكتيف نيميرو، بالنسبه لهاد النيميرو عندنا كاردينو وعندنا اوردينو. هاد كاردينو هي ملي كنقولوا واحد جوج ثلاثة أربعة، 1 2 3 4 5 6. اوردينو هي ملي كيكون عندنا داك تنقولوا الأول الثاني الثالث الرابع، بروميير دوزيام تروازيام اكسيتيرا. غنمشيو للقاعدة مباشرة باش نفهموا الدرس ديال اليوم. قال لك لي زادجيكتيف نيميرو كاردينو précise les nombres exacts d'êtres et des choses désignés par le nom. اشنو كنديرو هنايا؟ هاد لي نيميرو كاردينو كيعطيونا العدد بالتدقيق او المضبط، الاشياء او الاسماء الى اخره. بالنسبه قال لك سوا دي نو سوا دي مو سامبل، لي مو سامبل هما الكلمات او المفردات البسيطه، كتقولوا 1 2 3 4 اكسيتيرا. soit des mots composés obtenus par addition، ولا الأسماء المركبة. المركبة هي كيكون فيها جوج، بحال هنايا قال لك باغ اديسيون، كيكونوا بالجمع، زائد. كنقولوا 18، بحال نقولوا 10 زائد 8 هي 18. هنا 20 اي 1، 20 زائد 1، هذا هو لاديسيون الجمع. وقال لك عاوتاني سوا دي مو كومبوزي اوبتوني با ملتيبليكاسيون هي الضرب، هي في. انا نعطيكم هنا واحد المثال. هنايا عطاونا مثال، هنايا 80 80 عندنا 4 في 20 اللي هي 80 في اللغه الفرنسيه، 4 ديال عشرينات، 4 في 20 باش تعطينا 80 80. ولا 200 جوج في 100 باش تعطينا 200. وقال لك عاوتاني هنايا سوا دي مو كومبوزي obtenu par multiplication et addition، ولا بعض المرات كتلقى فيه هاد اديسيون كتلقى فيه الجمع وكتلقى فيه في نفس الوقت الضرب. واحد المثال هنايا قال لك 204، ها هي عندنا هنايا 200 جوج في 100 اللي هي 200، وهاد 200 زدنا ليها 4، ها هي عندنا هنايا في multiplication، وهنا عندنا اديسيون اللي هي زائد اللي هي زدنا ليها 4، 204. بالنسبه للنقطه الثانيه قال لك ان تري دينيون غوليي لي ديز اي لي زونيتي، بحال هكا دابا كتكون هاد لي تيري هادي، بحال دابا كنقولوا 20 كتكون تيري 7 27 باستثناء صوف. بالنسبه الاستثناء اللي ما كتكونش فيهم هاد لي تيري كيكون فيهم هاد اي، بحال هنايا 60 اي ايان. وبالنسبه لهاد اي كتكون عندنا عقلو مزيان، كتكون عندنا في 21 وفي 31 وفي 41 وفي 51 وفي 61 وفي 71. بالنسبه ل 81 و 91 ما كتكونش فيهم، ما كتكونش عندنا هاد اي، هادو فقط فاش كتكون هادو اللي ذكرت. وبالنسبه لهنايا عندنا لي زادجيكتيف نيميرو كاردينو سون توت ان فاريابل سوف، هنايا بالنسبه لهنايا القاعده اللي مهمه هنايا، باش نعطيكم الخلاصه باش ما يكونش الفيديو طويل بزاف. بالنسبه ل 20 و 100 ل 20 و 100 كتزاد فيهم واحد اس في واحد الحاله، كتزاد فيهم الا جاو في الاخر ديال الكلمه. بحال دابا مثال باش تفهموا، هنايا عندنا 4 20، هنايا جات هاد 20 جات في الاخر، شفتوها تزاد لها اس هنايا.
ولكن عاوتاني قال لك مي، لكن الا كانت عندنا ما جاتش في الاخر يعني جات من موراها شي حاجه ما كتزاد ليهاش اس بالنسبه ل 20. ونفس الشيء بالنسبه ل 100. قال لك عاوتاني هنايا 4 20 2. هنايا الا شفتوا ها هي عندنا 4 ها 20 جات من موراها تيري 2، يعني ما تزاد ليهاش اس هنايا. هذه هي القاعده اللي مهمه بالنسبه ل 20 و 100. هذه اللي خصكم تعرفوا في هذه القاعده كامله. وبالنسبه ل 100 ايضا واحد المثال. بالنسبه ل 100 عندنا 300. هنايا شتي 100 جات في الاخر، هي جات تزادت ليها اس. ولكن الا جينا نشوفوا هنايا عندنا 301. عندنا هنايا ها هي ما جاتش في الاخر، ولكن هي هنايا جات من بعد منها 1، ولكن شفتوا هي ما بقاش لها اس. هذه هي القاعده اللي مهمه ديما. 20 الا جات عندنا في الاخر، يعني في الاخر ديال الكلمه كتكون لها اس. نفس الشيء بالنسبه ل 100 ما جاوش في الاخر، يعني جا شي حاجه من بعدهم ما كتكونش ليهم اس. وبالنسبه لهنايا واحد لا رومارك يعني تري امبورطون. هنايا بالنسبه لهنايا الميل كيهضروا على 1000 غيست ان فاريابل، يعني ديما ملي تلقى 1000 هاد ميل هادي ما عمرها ما كتكونش لها اس نهائيا، يعني دائما هي ان فاريابل لا تتغير ثابته، يعني ما كتاخذش هي اس. هيا عندنا هنايا 2000 هنايا ما اس دائما 1000 اون فوا تلقاها في شي رقم خدات اس عرفها خطا. يعني هذه هي القاعده اللي مهمه. عندنا ثلاثه الحوايج هنايا، تعرف وقتاش كنديروا اس ل 20 وقتاش كنديروا اس ل 100، وتعرف بان هاد 1000 يعني 1000 ما كتاخذش اس نهائيا، يعني ما كتزاد ليهاش اس، يعني فين ما تزاد لها اس عرف راه خطا. يعني هذا هي القاعده ديال لي زادجيكتيف نيميرو كاردينو. ودابا غادي ندوزو يعني الامتحانات اللي وردات فيهم الاسئله باش نديرو التطبيق باش تبان لكم الصوره اكثر ان شاء الله. ندوزو دابا الامتحانات. بالنسبه للامتحان ديال 2010 و2011 و2012 يعني في اللغه الفرنسيه ما كانش فيهم شي سؤال عنده علاقه بالدرس ديال اليوم اللي هو لي زادجيكتيف نيميرو كاردينو. ندوزو للامتحان ديال 2013. بالنسبه للامتحان ديال 2013 دوره شو تنبيه، يعني السؤال كان وارد في رقم 26. قال لك ايكري لي نومبر سويفون اون ليتر، يعني كتبوا هاد الارقام بالحروف. يعني غادي نحاول نقرب الصوره باش تبان لكم مزيان. يعني عندنا هنايا 82، هنايا عندنا 480، هنا عندنا 600، هنا عندنا 3000. ودائما كما كنا كنديروا يعني في النماذج اللي سبقت في اللغه العربيه، نتوما دائما غتوقفوا الفيديو وتجاوبوا، بعد ذلك تلقوا الفيديو تشوفوا واش توصلتوا لنفس الاجابه باش هكا تستافدوا اكثر. ودائما غنحاول يعني واخا اللغه الفرنسيه نحاول نشرح بالدارجه اكثر، يعني باش الاخوان اللي عندهم ضعف يعني في الفرنسي يحاولوا يواكبوا معنا ان شاء الله. اذا عندنا هنايا 82 هي 4. انا نحاول نكتبو هنايا ملي يكون كيبان 4 20 82. يعني هادي 82 بالنسبة لأ. هنايا نديرو بي، هنا 82، هنايا بي سي، هنايا دي. يعني في السؤال الثاني بي عندنا 480. 480 هي 480 هي 4 400 20. بالنسبه لهاد 20 جات في الاخر غتكون لها اس ولا لا؟ غادي تكون ليها اس. هنايا 100 جات في الوسط ما غاديش تكون لها اس. نفس الشيء بالنسبه ل 20 جات من موراها 2 يعني ما غاديش تاخذ اس. عندنا 600 هي 600. هنايا بالنسبه لهاد 100 عاوتاني جات في الاخر يعني غادي تاخذ اس، حيت ما جات حتى شي حاجه من بعد منها.
وعندنا 3000 يعني 3 ميل. بالنسبه لهاد ميل جات في الاخر، واش غادي تاخذ اس ولا لا؟ ما غاديش تاخذ اس. علاش؟ شنو قلنا في القاعده؟ قلنا بان ميل راه ان فاريابل، راه ان فاريابل هاد ميل، يعني ما كتاخذش اس في اي حاله، دائما كتبقى هكا. ودابا ندوزو يعني الامتحان الموالي ديال 2014. بالنسبه للامتحان ديال 2014 دورة يوليوز، كان عندنا في السؤال يعني 27 اللي كيلي لوكتوغراف كوريكت دي نومبر يعني 4582. قال لك نديرو العلامه يعني كروشي لا كاز دو فوتر شوا. هنايا عندنا 4582. غنجيو لهنايا مباشره. اش غنديرو؟ دائما الحاجه اللي بدات ديرو بالنسبه لهذا السؤال ديما قلبوا على ميل، هذيك اللي غتلقاو فيها اس حيدوها باش هاكا تسهل عليكم العمليه. الا جينا لهنايا كنلقاو 4582 مزيان. ميل هنايا ما فيهاش اس مزيان. غنجيو لهنايا غنلقاو 4000 هنا ميل فيها اس. اشنو قلنا بالنسبه للميل؟ يعني راه ان فاريابل، يعني ما خصهاش تاخذ اس، يعني مباشره كنلغي هاد لو شوا هذا. كنجي لهنايا 4582 ماشي مشكل. هنايا ايميل ما خداتش اس. بالنسبه لهنايا عاوتاني 4000 خدات اس، يعني هذه غتحيد عاوتاني. يعني هادو اللي فيهم ميل زادت لهم اس كنحيدوهم. اش كيبقى لينا دابا؟ غتبقى لينا ا او سي. غنمشيو نشوفو بالنسبه للصون. هنايا 4500 ها الصون هنا داروا ليها اس، ولكن من بعد منها مازال جايه شي حاجه، يعني ماشي هي الاخرانيه، يعني هذه اللي خطا، حيت هنايا داروا الصون ما جاتش في الاخر داروا ليها اس، وحتى 20 هنايا ما جاتش في الاخر وداروا ليها اس. يعني اللي صحيحه هي هذه 4500 هنايا ما داروش ليها اس حيت ما جاتش في الاخر 422، وحتى هنايا 20 ما داروش ليها اس، يعني هذه هي اللي صحيحه. ودابا ندوزو الامتحان الموالي. بالنسبه للامتحان ديال 2015 يعني ما عنديش، وبالنسبه للامتحان ديال 2016 يعني لم يرد فيه سؤال له علاقه بالترز ديال لي زادجيكتيف نيميرو كاردينو. ندوزو الامتحان ديال 2017. بالنسبه للامتحان ديال 2017 دوره يونيو، السؤال كان في رقم 25. قال لك كيلي ليكريتير كوريكت دي نومبر 3981. قال لك عاوتاني هنايا كروشي لا كاز دو فوتر شوا. هنايا عندنا 3. دائما كما قلت لكم دائما سبقوا ميل، حيت لان ميل هي اللي كتعطيكم يعني اللي كتسهل عليكم العمليه بالزربه. عاودو نرجعوا ل 20 و ل 100. غنجيو لهنا عندنا 3000 هنايا خدات اس، ميل زادوا ليها اس هنا، يعني مباشره غنحيد ا. نجيو لبي عندنا 3000 عاوتاني هنايا زادوا ليها اس، خطا مشات، حنا حيدنا ا و بي بقاو لينا جوج. هنايا عندنا 3900 هنايا 100 زادوا ليها اس، 80 و 20 عاوتاني هنايا زادوا ليها اس عاد من بعد منها 1، يعني غادي تحيد حتى سي. اش غادي تبقى عندنا صحيحه؟ هي الاجابه دي، يعني هذا هو الجواب اللي صحيح، يعني هذه اللي غادي نكروشيو، يعني الاجابه الصحيحه هي دي. يعني كنظن راه القاعده بسيطه، كنحيدو ميل اللي لقينا فيها اس حيت لان ميل ان فاريابل احنا حيدناها. من بعد كنشوفوا 100 الا ما جاتش في الاخر راه ما خصهاش تكون لها اس، هي و 20. وندوزو دابا الامتحان الموالي ديال 2018. بالنسبه للامتحان ديال 2018 دوره يناير، السؤال كان في رقم 20، يعني نفس السؤال دائما كيلي ليكريتير كوريكت دو نومبر 90000 و 281. هنايا دائما نفس الطريقه اللي قلت لكم ديال الاجابه باش كتبسط عليكم المأموريه. دائما نشوفوا فين كاينه ميل. هنايا عندنا 90 ياك، عندنا 90 ميل، ها هي ميل هنا مزيان ما فيهاش اس، غنخليوها حتى نرجعوا ليها. غنجيو لهنايا 90 ميل، ها هي ميل فيها اس هنا غنحيدوها.
عندنا عاوتاني هنا 80 10 هنايا 1000 عندها اس، غنحيدو هاد الجوج، يعني حيدنا بي و سي. دابا اش غادي نديرو، غنمشيو نشوفوه بالنسبه ل ا وبالنسبه لدي. نتوما دائما كتكونوا وقفتوا الفيديو وجاوبتوا عاد بطبيعه الحال كيف ما كنا كنديروا في اللغه العربيه باش تكونوا تستافدوا اكثر. يعني هنايا 90 281، يعني هنايا 100 ما خداتش اس و 20 ما خداتش اس و 1000 بقات عندنا راه ان فاريابل، يعني ما تزادت ليها لا اس لا والو، يعني هذه اللي صحيحه. علاش هذه ما صحيحاش؟ عندنا هنايا 80 10 1000، هاهي 1000 مزيان ما تزادت ليهاش اس، يعني بقات يعني ان فاريابل مزيان. دو 100 هنايا 100 هنا فاش كاين الخطا بوحدها شفتوها هنا فين تزاد اس، لان 100 ما جاتش في الاخر، جات من بعد منها هاد 80 تاع 21، يعني هذه خطا، يعني الاجابه اللي صحيحه هي دي، يعني هذه الاجابه اللي صحيحه. يعني احنا جاوبنا على الامتحان ديال 2018. او بالنسبه للامتحان ديال 2019 يعني راه ما وردش فيه يعني السؤال ديال لي زادجيكتيف نيميرو كاردينو. وهكذا كنكونوا وصلنا يعني للاخر ديال الفيديو. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا يعني من الفيديو ديال اليوم، وما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش ان شاء الله دائما يوصلكم الجديد، وبارطاجيو مع الاخوان ديالكم ان شاء الله باش تعم الفائده. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.